السلام عليكم خوتي، ان شاء الله قاعد تكونوا بيان وملاح. والله غير توحشتكم بزاف بزاف بزاف، صحابي وخالتي وناسي قاع. كنت غايب لظروف خاصة، مي دركا الحمد لله راني وليت، وان شاء الله وليت مفهم بالحيوية والنشاط. على جالكم نتوما ولاد بلادي. بون، بالمناسبة حبيت نقدم شكري وتحياتي ال- الناس اللي جابوني لهاد الدنيا، اللي هما اهلي. نشكرهم بزاف بزاف، بلا بيهم ما كنتش نقدر ندير واش راني حاب ندير. بلا بيهم ما كنتش راح نوصل وين راني واصل دركا الحمد لله. نشكر يما العزيزة، الله غير توحشتك يما. بالمناسبة توحشتك بزاف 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 يما توحشتك. انا بالمناسبة عندي زوج ماماوات، واحدة ولدتني واحدة رباتني، وعندي انا في زوج كيف ما كانش ديفيرونس بيناتهم. نحبهم في زوج، نموت عليهم. هما عاونوني بزاف، عاونوني بدعوة الخير، عاونوني بكلش الحمد لله. يحبوني وانا نحبهم بزاف بزاف. و... وما نساش ثاني الوالد تاعي ثاني كان عاوني بزاف. وعندي الوالد تاعي اللي رباني توفى الله يرحمه، ربي يرحمه ان شاء الله ويغفر له. كانت نقطة سوداء في حياتي كي توفى، الله يرحمه ان شاء الله. الله غالب، هذه هي الدنيا. وبالمناسبة حبيت نشكر صحابي اللي هما خاوتي، اكثر من خاوتي والله اكثر من خاوتي. هما ثاني عاونوني بزاف في حياتي، وقفوا معايا، كانوا مشجعيني في كلش، عاونوني كتر خيرهم. كون نبقى عام انا نشكر فيهم ولا 10 سنين مش راح تكفي على بالي. يعرفوا رواحهم، يعرفوا بعض، يعرفوني بيان. ما نقدرش نزيد نعبر اكثر، الا زدت عبرت اكثر رانيش عارف كيفاش. ليسونسيال. واصدقاء الدراسة حبيت نشكرهم بالمناسبة ثاني هما، والله غير توحشتكم خاوتي، وتوحشت ليونيفرسيتي قاصدي مرباح و... و... وقسم الهندسة الميكانيكية خاصة، مجاهدين في سبيل الله هذا. والله غير مجاهدين، كنا مجاهدين صح. والله غير كنا مجاهدين، كنا احنا نحلوا اليونيفرسيتي وكنا احنا نسكروه. نقدم لكم تحياتي ونسلم عليكم واحد واحد يا. وان شاء الله حبيت نحكي لكم شويه على روسيا بعد ما قضيت فيها تقريبا، دركا راني نمشي في عامين. كيفاش فوت العام الاول تاع القرايه، كيفاش فوت السنه التحضيريه. فات نورمال الحمد لله. كانوا معنا لي بروف يعاونونا بزاف. كي جينا هنا قلنا هاد لا لونغ واعره بزاف، ما كاش كيفاش راح نتعلموها بسيتيرا وكذا، ولا نطلعو نهبطو خايفين. جينا لا روسي البرد، يقول لك حنا واش كنا نسمعوا بكري لا روسي، يقول لك لا روسي فيها المافيا، فيها كذا فيها كذا كذا كذا، لا لونغ تاعهم صعيبه. مي والله غير كي تجي هنا تلقى لا ديفيرونس، يعاونوك صح. هما راسيست مش في لا كولور ولا، مي راسيست في لا لونغ. ما تعرفش تهضر روسيا ما يجيش يهضر معاك باش تحكي معاه بالفرنسي ولا تحكي معاه بالعربي ولا تحكي معاه بالانجلي، مش راح يجاوب. حتى لو كان هو يعرف لونجلي ولا مش راح يجاوب. احكي معاه بالروسي يقول لك في الروس لازم تعلم لا لونغ تاعنا، كي شغل يحبوا ينشروا لا لونغ تاعهم. هذه هي. وحبيت نحكي لكم تاني كيفاش كانت كيفاش كانت المعيشة. نورمال كيما نورمال. كنا يعني بأي حاجة كنتوا تقدروا تعيشوا في لاروسي. يسمى كي يكون واحد يسمى جاي من بلادو، جاي معول باش يقرا والله غير يقرا، يلقى كل الظروف مواتية باش يقرا. وإلا حاب زعما يجي راك على بالكم هذيك. ما كلاش ندخلوا في هذاك السوجي، باسكو انا ما جيتش اليوم باش نحكي في هذاك السوجي. جيت نحكي في سوجي بوزيتيف.
خلونا من النيجاتيف ساعة. القرايه الدبلوم تاع لاروسي معترف به في الجزائر كما على بالكم، لانه في الجزائر كاين عندهم علاقات الجزائر وروسيا علاقات قويه بزاف. بار اكزومبل كيما حنا عندنا في الجزائر لي زيتيديون الجيريان كاينه واحد ليكيفالون لي زيتيديون الاخرين كاع يديروها، بار اكزومبل تاع تونس تاع المروك تاع ليبيا تاع مصر كاع يديروها، مي لي زالجيريان ما يديروش هذه ليكيفالون. ديجا انت تجيب الدبلوم تاعك من الجزائر تجي تقرا به ديريكت هنا في لاروسي ديريكت، ما تترجمو، ما دير له حتى حاجه، ما دير له معادله ليكيفالون معادله الشهاده زعما. الاخرين كاع يديروها اما حنا ما نديروهاش. وزيد واش نحكي لكم ثاني، واش نقول لكم، الا نسيت حاجه كتبوها لي في كومونتير راح ندير لكم عليها فيديو. اللي حاب يعرف حاجه على روسيا ولا القرايه ولا على الجامعات ولا يخلي لي كومونتير، ولا تخصص حاب يسقسي عليه يخلي لي كومونتير لتحت، وان شاء الله راح نجاوبه في اقرب وقت ان شاء الله. وش راح نقول لكم ثاني خاوتي، وش راح نحكي لكم زيد ثاني، الاسعار تاع الماكله والصوالح كيما هذو الاسعار معقوله يعني نورمال كيما الجزائر. تقدر يعني بار اكزومبل 100 اورو تحكم لك قادر كي يكون واحد زعما يسمى ما يتكيف ما يتبع داوي الشر وكذا، 100 اورو تشدلو تقدر تحكم له حتى لشهرين ونص، حتى يقدر يجيب بها حتى 3 شهور كاع ياكل ماكله. باسكو هنايا الخضره رخيصه، اللحم رخيص، كل شيء رخيص تقريبا، سورتو في الصيف كل شيء رخيص. ونزيد حبيت نعطيك معلومه على الروس في الصيف، والله غير سخانه تكتر، والله غير سخانه تكتر في الصيف. وفي الشتاء كما على بالكم كاع البرد والثلج اكسيتيرا تلحق حتى الموان 30 الموان 20 اكسيتيرا. بصح كي نقول لكم انا تلحق الموان 20 موان 30 باينه مش راح تقعد لبرا، باسكو لاروسي ما تمشيش فيها بزاف لبرا، تمشي شويه تدخل بار اكزومبل تدخل غالوري كبير تقضي منه، ولا تدخل السوق تلقى ما البلايص كاع دافيين، البلايص هذو كامل دافيين، ما يسمى ما كانش ما تحتاجش كاع اسونسيال. وزيد واش حبيت نقول لكم خاوتي على اللي حابين يجوا جدد لروسيا، ما تخافوش، ارواحوا تقراو. واش راح نقول لكم خاوتي ثاني، ما كاينين واحد التعرقيلات يديروها لكم ولا تسمعوا ناس يهضروا يقول لك لا روسي صعيبه ما كان لها تجو اكسيتيرا ما نعرف شنو والله ما صعيبه ما والو، نورمال تجي هنا تلحق توصل تقرا، الا حبيت تعيش تكمل تعيش هنا تعيش على روحك، الا حبيت تهز ديبلومك تروح تبدل بي واحد اخر ولا ترجع للبلاد هذيك حاجتك نتايا ولي بيت تاعك في الدنيا كيفاش راك مسطرهم ولا كيفاش راك معول. واللي حاب يجي لاروسي باش يحرق زعما يجي لاروسي هنا من بعد يحرق غير ما كان لا يشقى يتعب روحه. ونعطي نصيحه من دركا باسكو عندنا خوتنا جاو من المونديال راهم هنا محبوسين، اقسم بالله راهم يعانيو والله غير راهم يعانيو، يدو في الطرايح يدو في الضرب هكا برك، ويديروا فيديو من الحبس ما يديروا فيديو يقول لك حقرونا وحنا كذا هما وصلوا لواحهم جاو يحرقوا لا في لوند تما حكموهم ودركا راهم في الحبس يطايشوا دركا الله غالب ليسونسيال. بالمناسبة ربي يرحم الحراقة كامل اللي توفاو في البحر مؤخرا الله يرحمهم ان شاء الله. خوتي هذا الفيديو هذا ان شاء الله يكون افادكم، وان شاء الله حطوا لي كومنتير تاعكم وديروا لي زابوني ولي جام، وان شاء الله تبعوني في الانستغرام ولا في لاشان هذه. حبيتوا تسقسوا على حاجه على ليسونسيال حطوا لي كومنتير، وان شاء الله راح ندير لكم فيديو في اقرب وقت، ولا مهم نعاونكم بالشيء اللي قدرتوه. هيا خاوتي السلام.